ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المدمر. اليوم درسنا عن كيفية تصغير الفيديو، عمله كفلاش. أول شيء نروح نفتح متصفح ونكتب اسم البرنامج، ونختار هذا الرابط يطلع لكم. سوف خليه تحت اسفل الفيديو. بمجرد النقر على داونلود نيو سوف يحمل عندك البرنامج تلقائيا. وبعد تحميله انا سوف اوقف الفيديو لحينما ما يكمل التحميل وارجع لكم في امان الله. ورجعنا لكم، والآن قد تم تحميل البرنامج. الآن نأتي إلى طريقة تثبيته. هنا يدعمك 3 لغات. أنا لفظلها اللغة الإنجليزية. نعطيه أوكي، نوبل نيكست، تحول على أول خيار، نوبل نيكست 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 فينش. هنا تعطي نيكست، والآن يطلع لنا فينش. نعطيه فينش سوف يفتح لنا البرنامج تلقائيا. البرنامج غير مفعل لمدة 20 يوم. نضغط على هذا الخيار ومن ثم سوف يفتح لنا البرنامج على هذا الشكل. من هنا تختار صورة تخليها متحركة او تعمل عليها مؤثرات. انا ساختار هذه. الان من هنا هنا خياران. نأتي على هذا الخيار ونضغط هنا للتعديل على حجم الصورة او الفلاش. انا سوف اخليه 300. دائما وخر هذه العلامة الصح من هذا المربع. نكتب 300 225. اوكي. الان نجي على هذا الحجم. من ثم نريد نكتب على هذه الصورة شيء. هنا مكتوب تكست، نحدده ونكتب مثلا محمد المدمر. نحدد الكلام، نختار حجم الكتابة. هنا حجم كبير جدا. من هنا هناك كمؤثرات خاصة للاسم. نختار اي مؤثرات اللي تعجبنا. هنا الوقت اللي تريده انه يرمش الاسم. ومن هنا هم من هناك مؤثرات خاصة. انظر الي.
ومن بعدها اذا تريد تغير اللون من هنا تحدد الكلام التكست، ومن هنا تغير اللون اللي يعجبك. انا ساختار ازرق، نضغط اوكي. سوف نرى الكلام هنا. انظر الي. ومن هنا ان اضفت صورتين او اكثر، هناك مؤثرات خاصة لرفع الصور، انها مؤثرات جميلة جدا. نضغط اوكي. نعطي ابداء. والآن نجي إلى طريقة الحفظ. نعطي فايل وسيف از. نختار مكان الفلاش، نكتب عليه محمد سيف. انتظر قليلا. سيظهر إليك كهذا الشكل، كهذا. الآن سوف نبدأ في طريقة قص الفيديو كعمله كفلاش. نأتي إلى هذا الخيار، نضغط عليه كليك أيسر، ومن ثم نختار المقطع المراد، مثلا هذا هو. نختار طريقة القص، يجب أن يكون أقل من 20 ثانية. مثلا من هنا إلى هنا. نضغط اوكي. ومن ثم نضغط هنا ونختار حجم الفيديو. دائما ضع هذا الخيار. الآن أنا أريد كحجم السبيكر شات 130 على 60. اوكي، هذا هو الحجم. ومن ثم نضغط بلاي. لاحظ ان الفيديو صار على هذا الشكل. والآن نأتي إلى حفظ الفيديو أو الفلاش.
نضغط سيف از، نختار اسم المقطع، سوف يظهر لنا هنا. انتظر لها قليلا. الآن ظهر لنا الفيديو. الآن نأتي إلى طريقة رفع الفيديو. نذهب إلى مركز الخليج. نختار الملف. أنا سأرفع الفيديو. إن أردت الفيديو أو الصورة المتحركة، إن هذا الموقع يقبل الاثنتين معا. نعطيه رفع، انتظر قليلا. الآن يأتي إلينا كعدة روابط، ما ندخل بالباقيات، علينا بالرابط الصورة المباشر اللي هو هذا رابط الصورة المباشر. نعطيه كوبي، نسخ، وهنا لصق، نعطيه انتر. انظروا انه الفيديو يعني كالحجم انا اللي سويته، وتقبل مروري محمد المدمر، ومع السلامة.